الوغ دونك هنا درت هنا واحد ان بتي طابلو اللي هو بالنسبه لي انا مهم. باردون، بالنسبه لي انا مهم هو انه باش دير واحد الغوفو دو لا ليتيراتور، هو انه لي زارتيكل حنا غادي نشوفوا من بعد كومون فيغ دي ريشيرش باش نلقاو لي زارتيكل اللي نعمروا بهم هذا لو طابلو هذا. هو هنا كدير لوتور. لوتور جينيرالمون كدير غير لو نون ديالو، كدير فيرغول، كدير لاني دو بوبليكاسيون. حيت كاين مثلا غادي تلقى اللي تيدير لوطو تيدير لاني، حيت لاني باش تعرف، حيت في هاد الكانفا هادي خصك تعرف لي ريشيرش اللي هما ريسونت، لي ريشيرش اللي يلاه داروا. دونك هنا كدير لوتور لو نون ديالو فيرغول غير باش ما تكبرش حيت الطابلو كبير، حيت كاين بزاف عندنا هاد لي كولون. كدير لوتور entre parenthèses l'auteur virgule l'année de publication. كدير تيتر ديال l'article problématique. هاد تيتر problématique هادو كتلقاهم في الابستراكت. كل ارتيكل كتلقاه في الريزومي ديالهم. كل اوتور بيان سور هذا راه اوتوماتيك تلقى التيتر. هنا البروبليماتيك كتلقى لوبجي، شنو هو لوبجيكتيف ديال هذاك الارتيكل ولا شنو هي لا كيسيون. دونك هذه تتلقاها في سميتو في الابستراكت ولا في الريزومي. هنا في لي كونسيبت والتيوري، حيت هنا كونسيبت تيوري غادي يخليوك تعرف شنو هما لي تيوري اللي كيهضروا على داك البروبليماتيك ديالك. حيت هنا راه غادي نقلبوا بدي مو كلي. هنا غنعاود نرجع شويه غير باش نوصلوا لعنا الطابلو. هو انه تكون عندنا كيسيون، حنا غادي نشوفوا كيفاش غادي نلقاو بعد هذيك لا كيسيون. من هنا غادي نشوفوا انه كتبدا كدير ريشيرش باغ دي مو كلي. غادي نمشيو مثلا نشوفوا ليكزامبل ديال ويب اوف ساينس. دونك كنديروا دي مو كلي. عندنا واحد الفكره اللي هي بحال مثلا كما قلت قبل ار اس او مثلا، ماركتينغ ديجيتال، ما عرفتش شي حاجه بحال هكا. عندك واحد الفكره، هذاك الشيء انت اللي تيعجبك، الناس ديال الماركتينغ، الناس ديال الار اش، جو سي با الريكروتمون، ما عرفتش شي حاجه بحال هكا. دونك عندهم واحد الدومين اللي تعجبهم، ولا عندهم واحد الفكره ديال بروبوزيسيون دو كيسيون دو ريشيرش. عندهم واحد لا بروبوزيسيون. دونك كيديروا هذوك لي مو كلي. ملي تيديروا هذوك لي مو كلي تيكونوا عندهم، تيقدروا يديروا سيليكسيون. غادي نشوف هادشي من بعد في سميتو في ويب ساينس. دونك كيخرجوا لهم دي زارتيكل. دونك هاد الكانفا هادي من بعد ما غادي نديروا هذاك لو طرافاي هنا غير بور مونطري كومون رومبلير. دونك هنا عندنا تيوري، هنا باش نعرفوا لي تيوري اللي تيهضروا على لا كيسيون دو ريشيرش ديالك. وعندنا الكونسيبت، حيت هنا في سميتو في كل بروجي دو ريشيرش كيكونوا عندنا لو كادر كونسيبتويال و لو كادر تيوريك. دونك الكادر كونسيبتويال هو حيت هنا مثلا نرجعوا نهضروا على الار اس او مثلا، اكزومبل ديال الار اس او ولا لا بيرفورمانس ولا هذاك لي كونسيبت اللي كتهضر عليهم نتايا، شنو هي لا ديفينيسيون اللي كتعطيهم. حيت هنا في كل بروبليماتيك ولا كل كيسيون دو ريشيرش كتلقى عندهم بزاف ديال لي ديفينيسيون. كل اوتور تيقول لك ها شنو. مثلا البيرفورمانس يقول لك بيرفورمانس ايكونوميك، تيقول لك فينانسيير، تيقول لك كل واحد شنو لا ديفينيسيون ديالو. هنا في هذا الارتيكل اللي غادي تشوف، اللي كتكون كتشوف، هو انه كتشوف لي كونسيبت اللي خدم بهم هو والتيوري اللي خدم بهم. وهنا الميثودولوجي جينيرالمون كتشوف واش مثلا هنا واش دار الكالي ولا الكونتي، واش دار ريغريسيون، واش دار ايتود دو كا، واش شنو هو كيفاش دار جاوب الميثودولوجي زعما اللي دار هذاك لوطور باش جاوب على لا كيسيون دو ريشيرش. هنا تنحاول ما امكن نبسط الامور. دونك هنا الميثودولوجي هو كيفاش جاوب على لا كيسيون. واش دار مثلا دار ايتود دو كا، خدا واحد ليشونتيون ودار ريغريسيون، دار جو سي با خدم بحال ريغريسيون لينيير ولا لي زيكواسيون ستركتوريل ولا جو سي با كوا، ولا خدم مثلا
بالكالي دار خدم بنفيفو خدم بشي حاجه كاين دي لوجيسيال كيفون سو جون دو داناليز. وهنا كتشوف ليشونتيون، حيت هنا ما نساوش انه قبيله هضرنا على داك لوريجيناليتي، هنا راه غيبان لنا هذاك الكونتكست في ليشونتيون. هنا ليشونتيون غادي نشوفوا مثلا تلقى خدم على جو سي با خدم على لي سوسيتي ماروكان كوتي. انت مثلا تقدر تخدم على لي جو سي با سي بوسيبل انا اي حاجه هو تقدر تخدم على لي بي ام مثلا. هنا ليشونتيون كتشوف حتى البيريود منين تتبداو منين تتسالي. واش هنا ليشونتيون واش ميم هنا واش دي سيري كرونولوجيك سا ديبون. هنا كتبقى مرتبطه على ود لا كيسيون دو ريشيرش. دونك هنا البيريود على ليشونتيون شحال خدا فيه. وهنا لي فاريابل، هنا لي فاريابل راه فالابل غير pour les études ولا pour les recherches quantitatives، حيت في لي ريشيرش كاليتاتيف ما تلقاوش دي فاريابل. دونك عندنا هنا هاد سميتو هاد لي فاريابل كنلقاو مثلا نهضروا على فاريابل تلقى فاريابل فاريابل ديبوندونت فاريابل انديبوندونت. عندنا اكس و ايغريك. دونك شنا هما لي فاريابل اللي خدم بهم. وهذا الشيء راه مهم بزاف. هادشي تياخذ وقت، ولكن ملي تتعمر هاد الطابلو راه تيفيدك بزاف. دونك هنا قلنا فاريابل، شنو هما لي فاريابل اللي خدم بهم، شنو هما لي زيشيل دو ميزور اللي خدم بهم. وهنا لي ريزولطا، هاد لي ريزولطا تا هما تلقاهم في الابستراكت، تلقاهم في الريزومي، تلقاهم في الاول ديال الارتيكل. وهنا لي ليميت ولي بيست دو ريشيرش، وهذه مهمه بزاف. هاد لا كولون هادي علاش؟ حيت كل ارتيكل هنا عاوتاني كون ريبونس اللي عند لا كيسيون ديال هاد الويبينار هو كومون فورمولي اون كيسيون دو ريشيرش. هو انه تخدم على لي ليميت وعلى لي بيست دو ريشيرش بروبوزي ولا على لي ليميت ديال لي زارتيكل اللي داروا من قبل. حيت كما قلت في كل مثلا في كل بروبليماتيك ولا كل ارتيكل ولا كل ترافاي عنده alors dans l'étude qualitative aussi les variables dépendantes. هنا نقدروا نعاودوا نرجعوا لهذه القضيه الفاريابل ديبوندون والفاريابل انديبوندون في لا ريشيرش كاليتاتيف. هنا لي ليميت ديال هذاك لا ريشيرش. حيت مثلا كتلقى انه في هذاك الارتيكل ديالو خدم لقى الليميت هو انه مثلا كان عنده داك ليشونتيون صغير، مثلا ما خدمش على واحد لا بيريود اللي هي كبيره. وهنا كتلقى لي بيست دو ريشيرش، حيت هنا في كل ارتيكل كتلقى انه هذاك لوتور كتلقى كل ارتيكل كيقول لك شنو هما لي بيست دو ريشيرش. كيقول لك انا لوبجيكتيف ديالي شنو كان، شنو درت باش نجاوب عليه، ها هما لي ليميت ديالي، وها هما لي بيست دو ريشيرش. كيقول لك لي بروشين ريشيرش شنو يقدروا يديروا. علاش هادو مهمين؟ حيت هاد الشيرشور هذا ولا هاد لوتور هذا راه شاف كاع، نقدروا نقولوا شاف كاع لي زارتيكل من قبل، ودار واحد لا ريفيو. دونك هنا هو بحال تيرجع راه سبيسياليست في هذاك البروبليماتيك. دونك هنا تيقول لك انا راه درت هذا الشيء ورجعت عارف، راه بحال شي واحد رجع عارف هذاك الكارتي، تيقول لك ها فين تمشي، ماشي غادي تجي انت وتبدا عاد يلاه تقلب من الاول. دونك تيقول لك انا شفت هذه البروبليماتيك هذه في هذا السوجي هذا، وها انت شنو تقدر دير من بعد. وهنا كيبقاو لي غومارك ولا دي زاناليزي، هنا تقدر تكتب فيهم انت البوان دو في ديالك، شنو متفق مثلا شنو الحوايج اللي متفق مثلا معاهم في لوتور مع الارتيكل، شنو هما اللي دي غومارك، شي حاجه اللي هي بانت لك مهمه وكتكتبها هنا. دونك ملي كتعمر انت هاد الكانفا هادي راه في الاخر تتلقى بزاف ديال سورتو من هنايا تتخرج بزاف ديال نقدروا نقولوا لي بوسيبيليتي دو كيسيون دو ريشيرش. حيت هنا ما نساوش هذاك الفيزابيليتي. دونك هنا تقدر غادي تلقى دي بيست دو ريشيرش، غادي تلقى دي ليميت اللي انت تقدر تخدم عليهم، ولكن واش سي فيزابل.
دونك هنا كترجع لهذاك الشيء اللي شفناه، واش انت عندك لا كونيسونس، نقدروا نقولوا لي كونيسونس دو باز، واش عندك لاكسي لعند لي دوني، واش عندك alors donc هنا عندنا exemple de question de recherche qualitative. هذا on peut dire c'est un résumé d'un projet de recherche. Donc هنا عندنا les médias et les politiciens insistent sur le faible taux de participation des jeunes aux élections aux États-Unis, comme dans plusieurs autres pays occidentaux. Est-ce que cela signifie que les jeunes d'aujourd'hui sont moins engagés sur le plan social? L'objectif de cette recherche est double. D'abord, nous tenterons de comprendre, ici c'est qualitatif, donc ici c'est l'objectif ici de comprendre la façon dont les jeunes adultes se représentent. Alors se représente l'engagement social, et nous redéfinirons cette interprétation à la lumière de leur représentation sociale. Ensuite, nous déterminerons dans quelle mesure leur participation sociale et politique est diversifiée, en nous penchant plus particulièrement sur les pratiques sociales émergentes. Donc, notre question de recherche est la suivante. Et c'est comment? Donc, et c'est comment? Pour comprendre, alors comprendre quelque part ici, oui, voilà, comprendre. Donc, comment les jeunes adultes définissent-ils l'engagement social et en quoi consiste leur participation pendant la période de l'émergence de l'âge adulte? هنا ما درتش حيت هذا ليكزامبل خديتهم غودي اي روبرت 2018. دونك هنا من بعد تيهضروا على شنو لقاو في لا روفي دو لا ليتيراتور. هنا خصك تبين بحال هنا الا بغينا نرجعوا لهذيك لا فوتو عاوتاني، خصك تبين هذيك الصوت شنو كاين فيها لتحت بعد لي تيرم هادو. دونك هنا كتقول انت ها شنو باغي دير، كتقول الغوفي د ليتيراتور شنو كاين لتحت، ها شنو كاين، ها لي زوتور شنو لقاو. الوغ كو انا ها شنو النيفو اللي انا غادي ندير، ها لوبجيكتيف ديالي، ها شنو كاين من قبل، غير بوغ مونطري انه هذاك الشيء اللي بغيتي انت ديرو دابا ما كاينش من قبل، حتى شي واحد ما دار، وها الناس شنو لقاو. هنا quantitative. Ici, alors que les résultats de recherche pointent dans la direction d'un effet de l'interaction entre le style parental et la présence de troubles concomitants tels que la dépression et les troubles du comportement, sur le risque d'abandon scolaire. Et ce, de manière différenciée selon le sexe. Trop peu d'études ont étudié ces facteurs, particulièrement les 3 dimensions du style démocratique et leur relation en fonction du sexe des adolescents pour qu'ils se dégagent une image claire de l'influence de ces facteurs, etc., etc. Donc ici la question, quelle est l'importance en fonction du sexe de l'adolescent des 3 dimensions du style parental démocratique pour prédire? Donc هنا نهضروا على recherche quantitative. Donc عندنا هنا داك prédire les symptômes. Donc هنا راه غادي يشوفوا l'effet ديال هذاك les 3 dimensions pour prédire هذاك les symptômes de dépression. Donc هنا عندنا واحد الفاريابل ديبوندونت وعندنا واحد لا فاريابل اللي هي انديبوندونت. دونك هنا هاد لوبجيكتيف ديال هاد لي زيتود جينيرالمون ميم هنا الا بغينا نهضر ميم واحد لو بوين مهم ذكرت هو اي بروجي دو ريشيرش شنو هما لي روتومبي ديالو، فاش غادي يفيد. الا جات لهذاك جو بونس 3 سلايد اللي هضرت فيها على البروجي دو ريشيرش، راه كان واحد لو بوين انتيغي. دونك شنو هما لي روتومبي انت هذاك لو بروجي دو ريشيرش ديالك كيفاش غيفيد. واش غيفيد مثلا هنا في هذا لوكا هذا مثلا نقدر مثلا هذاك les pouvoirs publics peuvent prendre مثلا des mesures. عافاكم راه شي ميكرو اكتيفي. دونك هنا انه هاد لي روتومبي مثلا هاد عند هاد بروجي دو ريشيرش هو مثلا les pouvoirs publics
prendre des décisions ou là des actions pour remédier à la situation. Alors maintenant, غادي نفوتوا لعند سميتو لعند initiation à l'utilisation du web of science. Donc هنا غادي نرجعوا